الحباب السلام عليكم، الاخوان السلام عليكم. كي دايرين؟ صحيحه؟ ان شاء الله تكونوا بخير، اموركم مزيانه يا ربي الكريم. غنتلاقاو في فيديو هنجاوب على الاسئله اللي جاتني على قبليت جوج فيديوهات. خدمتي الفيديو اللي حطيت فيه وهضرت لكم على خدمتي، شعري كنت دايره ليه بوكلي، كان شعري مشعكك. والفيديو اللي كنت هضرت فيه على الخدمه اون شيك كومبلوا سيرفيس. المهم هاد جوج الفيديوهات عندهم علاقه مع بعضياتهم، لان خدمتي كنخدم انا بشي كومبلوا سيرفيس. البنات اللي سولوني في انستغرام وميم في يوتيوب خلاو لي بزاف تعاليق على اساس خدمتي، قالوا لي فضيله هضري لنا كيفاش تلقاي هذا النوع تاع الخدمه لان ما تتكونش بزاف. فوالا. وكاينين شي بنات عطاوني شي اسئله وسولوني شحال من اسئله، هي هذيك هنجاوب عليها في هذا الفيديو، يكون ان شاء الله فيديو خفيف ولكن او ميم طون هنجاوب على كل شي اسئله. وهاد جوج فيديوهات اللي هنهضر عليهم خدمتي وشي كومبلوا سيرفيس هتلقاوهم في صندوق الوصف باش الناس اللي ما شافوهمش يشوفوهم يعرفوني علاش نهضر. المهم توكلت على الله ونبدا الفيديو. الحباب، اول حاجه هنجاوب عليها في هذا الفيديو هو بالنسبه للمستوى الدراسي، لان من هضرت على داك الفيديو تاع خدمتي جاوني بزاف الاسئله قالوا لي فضيله ما هضرتيش على المستوى الدراسي تاعك، هضرتي غير بديتي لنا الفيديو من كنتي استيتيسيان. المهم المستوى تاع الدراسي تاعي هو عندي غير نيفو باك، ولكن من بعد الباك ما شديتوش ومشيت قريت 2 ans تاع الانفورماتيك، جيستيون دانفورماتيك، ومشيت خدمت في لي زاسيورونس. المهم هاد لابارتي ما هضرتش عليها في الفيديو، ما هضرتش لكم على لابارتي من كنت في اسفي، انا عبديه يعني هاد لابارتي ما هضرتش لكم عليها. هضرت لكم على لابارتي من كنت في كازا لانني كنت ساكنه في اسفي مع موالين الدار وداك الشيء، هي هذيك. ومن هضرت لكم في الفيديو على خدمتي بديت لكم غير من كازا، من كنت استيتيسيان وخدامه في كازا ومن بعد جيت لفرنسا. بالنسبه لسميتو المستوى الدراسي تاعي البنات، الحمد لله تنهضر بالفرنسي. كاينين شي وحدين تنجيهم تنهضر بالفرنسي كورامون، جو ميكسبريم تري بيان الحمد لله، عندي واحد لا كومبريونسيون تري بيان. المهم ما تنوحش باللغه الفرنسيه، لان حتى بالنسبه الكونكور تاع ايد سوانيونت كنت هزيت فيه ما كانش عندي هذا المشكل تاع الفرنسي. فوالا. ولكن كاينين شي وحدين راه نقد نجيهم تنهضر الفرنسي وما تنهضرش تاني واعره في الفرنسي. المهم كل واحد وكيفاش نقد نجي. المهم انا بكل تواضع تنسلك راسي، يعني المستوى الدراسي تاعي راه ما جاتش بالباك ولا بالنيفو ولا بالجيستيون انفورماتيك ومشيت خدمت في لي زاسيورونس واحد المده وداك الشيء، راه ما جاتش بهذا الشيء. جات باساس انني انا من كنت صغيره الحمد لله الوالد عندهم مع الفرنسي بزاف، وخوتي وخواتاتي عندهم الحمد لله مع الفرنسي، كنا فاميله وعائله وباقيين حتى لحد الان تنهضروا بالفرنسي، يعني بالنسبه لينا كانت الدراسه مزيان. المهم انا من كنت في الباك الحمد لله ما شديتش الباك، هي هذيك سقطت وما كملتش، هي هذيك مشيت نقرا لا جيستيون انفورماتيك. ولكن او ميم طون قبل كانت عندي مع الفرنسي، كنت نهضر بالفرنسي والحمد لله ما نقولش لك بانني واعره، ولكن الحمد لله مزيان. يعني حتى بالنسبه للتي سي اف انا من دوزتو على قبيله الجنسيه الفرنسيه، يعني كما تنقولوا دوزتو عينيا مغمضين، لانني كنت عارفه راسي بانني جو ميتريز لا لونغ فرونسيز، ولكن تيبقى داك الشيء تاع الخلعه عندي مع الكتابه وعندي مع الشفاوي كما تنقولوا. المهم هذا بالنسبه للسؤال اللي تكرر شحال من مره بالنسبه للمستوى الدراسي تاعي، ها هو قلته. سميتو السؤال الثاني اللي تيطرح بزاف البنات، ها هو نقلب على سميتو على السؤال اللي تيطرح بزاف. قالوا لي شحال من البنات فضيله خدمتك بالنسبه لشي كومبلوا سيرفيس فين تلقاي
تلقايها فين تلقاي هاد الخدمه، وشرحي لنا الله يعطيك الستر. فوالا حباباتي، شوفوا بالنسبه لخدمتي انا شي كومبلوا سيرفيس اللي كنت هضرت عليها في هذوك سميتو جوج الفيديوهات تاع خدمتي وشي كومبلوا سيرفيس. المهم اشنا هو، راه قلت لكم شي كومبلوا سيرفيس اشنا هو، ما نعاودش لكم الهضره لان الفيديو هيجيني ثقيل، هيجيني طويل. المهم حباباتي، ها نتوما هذا هو شي كومبلوا سيرفيس. فوالا انا هنوريكم هادو صبرا، ها هما دي بولتان سالير توعي. هذا تاع 2017، هادو 2016، هادو 2018، عندي 2019، عندي كل حاجه ومعزوله في بلاصتها. شي كومبلوا سيرفيس. المهم كلشي تكون تيصيفطوا ليا، الباترون هو اللي تيديكلاري، يعني الفاميله هي اللي تديكلاري سميتو. المهم انا نجبد لكم واحد البولتان سالير تاعي، هي هذيك غير باش نشرح لكم شي كومبلوا سيرفيس. فوالا سيزو، فوالا هو سيزو اللي تنسموه. المهم شي كومبلوا سيرفيس راه تتكوتيزي في كل شيء البنات، راه كي تتكوتيزي في كل شيء، غير كوتيزاسيون سوسيال تتكوتيزي في لا مالادي، فييس، الوكاسيون فاميليال، اكسيدون دو ترافاي، اف ان ا ال، CSA, IRSM prévoyance، في بول امبلوا تنكوتيزي. المهم تنكوتيزي في كل شيء بالنسبه للشيك شيك امبلوا سيرفيس. فوالا انا وريتكم غير السامبول تاعو، راه تكونوا عارفينه. فوالا انا نعاود نوريه لكم. المهم نوريكم هنايا تنكون مقيده هنايا في هذا لو سيت تاع شي كومبلوا سيرفيس. الفاميله تكون مقيداني في لو سيت هي هذيك، وتديكلاري كل شهر شحال خدمت هي هذيك، وتصيفط ليا وسميتو سيزو. يعني هذا راه مؤسسه دوليه، يعني مؤسسه تاع الدوله. شي كومبلوا سيرفيس هي هذيك مخلصين الضرائب، مخلصين كل شيء. المهم كل جوع دي فيه تقريبا عام. فين تلقى احباباتي هاد الخدمه تقدري تلقايها في لو بون كوين. وسمعوني مزيان، لو بون كوين اللي تتشوفوا في سميتو في تتعرفوا لو بون كوين اللي تيبيعوا فيه الحويجات وداك الشيء. وتتكون شي كومبلوا سيرفيس في لو سود اويست، جورنان تاع لو سود اويست البنات. تلقاو فيه النوع تاع الخدامي، وهذا النوع تاع الخدامي تيكون الاغلبيه ونعاودها 3 مرات، بوش اوغي. يعني شي تعرف شي، بحال تقولي سميتو بحال كدا تخدمي في كونطرا ولا شي حاجه، هي هذيك شي تيولي يعرف شي، فهمتيني؟ تتولي عندك واحد لو ريزو كما تنسموه ان ريزو، وشي تيعرف كي بشي. البنات بالنسبه لشي كومبلوا سيرفيس راه على حسب كل مدينه والطريفه تاعها. كاينين الطريفه تاع شي كومبلوا سيرفيس كما قلت لكم ناقصه، وكاينين الطريفه طالعه، على حسب كل مدينه حباباتي. واش فهمتوني؟ يعني نقد انا هنايا في هذه المدينه نخدم ب 14 ولا 15 اورو نت في الساعه، تنضر لكم ديما النت باش يبان لكم. ومدينه اخرى يكون فيها الوقت عيانه وتخدمي بقل. الناس تاع باغي راه يقدروا يخدموا بكثر. كما قلت لكم شي كومبلوا سيرفيس الطريقه باش نخدم ديكلاري، ما كاينه حتى شي حاجه في لو نوار، يعني كل شيء واضح وكل شيء مقاد. فوالا هادو هما الاغلبيه البلايص اللي تلقاو فيهم هاد الخدمه. سميتو لو سود اويست البنات، سود اويست. هذاك الجورنان تاع المدينه صغيور اللي تكون فيه لي زوبسيكت، واللي تيكون فيه سميتو لي نيسونس، وتيكون فيه الجورنان راه معروف سود اويست. ما كاينش واحد ما تيعرف السود اويست في فرنسا. تما فين تيحطوا لي زانونس على قباليه الناس
شي كومبلوا سيرفيس، يعني فاميلا بغات سميتو ولاد واحد السيده كبيره بغات تيقلبوا على شي مرة تقابلها، تجي تقابلها. كاينين اللي تيخدموا، انا تنعرف شي بنات والله العلي العظيم، والله العلي العظيم وحالفه لكم على صدق، تنعرف شي بنات تيخدموا من اثنين تاع الخميس ولا بعد نوبات 5 ايام في السيمانه، ليل ونهار تيبقاو عند ديك السيده. من حقك تخدمي ليل ونهار عند الشخص لانك خدامه بوحدك، هي هذيك. او اليومين تجي الفاميلا تتخدم، ولا تجي شي وحده تتقابل هذيك السيده بالليل وبالنهار، يعني عندها نفس الحقوق نفس كل شيء، وتيخلصوا ليها الكونجي تاعها. يعني كاينين دي كونديسيون كما قلت لكم في هذاك الفيديو تاع شي كومبلوا سيرفيس، سيروا تفرجوا فيه، راه على حسب نتيا اش تفاهمتي معاهم. تنعرف بزاف البنات تيخدموا بهذه الطريقه، وكاينين اللي تيديروا الميناج بهذه الطريقه، كل واحد وكيفاش، حتى حاجه ما عيب. راه الميناج تيديروا البنات، انا تنعرفهم تيديروا الميناج ب 15 اورو، والله العلي العظيم. جاري اللي قريب ليا عنده واحد السيده تجي تدير الميناج ب 15 اورو الساعه، فهمتوني؟ وتنعرف السيدات بزاف. صاحبتي اللي كنت درت لكم عندها واحد المره واحد الفيديو، درت لكم واحد الدوره عندها في دارها تذكريها، غنحاول نحط لكم الفيديو في صندوق الوصف باش تعرفوني علاش تنهضر. تذكري دارها هي تجي عندها واحد السيده اون شي كومبلوا سيرفيس مخلصاها تديكلاراي بها هي هذيك، او تتجمع ليها الدور تتقاد ليها الدار، بعد نوبات تعطيها تل 50 ولا 80 اورو في الاسبوع. يا ربي في النهار، يا ربي سمحوا لي في النهار، لان تدير لي غونطري ولو سورتي تاع لي فاكونس. واش فهمتوني؟ كل واحد وكيفاش تيدير في هذه الخدمه تاعو، فهمتوني؟ شي كومبلوا سيرفيس ملي تنهضروا عليه راه بزاف الحوايج ما يتقالوا، راه كاينين اللي ما تيبغوش يخدموا بيه، وكاينين اللي ما تيخدموش بيه، ولكن ما تكوني مولفه وتعرفوك الناس بشويه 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 تكون عندك واحد الريزو. واش فهمتيني؟ المهم حباباتي، والنهار اللي ما بقيتش نلقى في هاد شي كومبلو سيرفيس ما لقاش فيه الخدمه والوقت عكس ولا شي حاجه، سميتو في هذيك الوقيته راه نمشي نخدم في السبيطار ولا نخدم في لي زيباد. المهم عطا الله الحلول كما تيقولوا، لان ما تيكونوا عندك لي بروف، ما تيكون عندك لي بولتان سالير، وما تيكون عندك جوستيفيكاتيف، ما تيكون عندك دي كونطرا دو ترافاي، هي هذيك راه تكون عندك ليكسبيريونس، يعني راه فين ما مشيتي كما تنقولوا تخدمي تتنجمي راسك. المهم البنات هادو هما الاسئله اللي جاوني على شي كومبلوا سيرفيس، وجاوني على الطريقه تاع الخدمه تاعي، وفين لقاو هاد الخدمه كما قلت لكم 3 الحوايج، لو بون كوين، سود ويست، وبوشا اوغاي. شي تعرف شي هي هذيك، من غير كاينين شي وحدين اللي تيكتبوا اللي تيديروا دي زانونس حتى هما، وكاينين شي وحدين تيديروا دي فلاير، شي وريقات وداك الشيء وتيحطوهم في لاميغي وتيدوهم عند الناس البوتيكات وداك الشيء. انا ما عمرني ما خدمت بهذه الطريقه. المهم انا خدمت بالطريقه الناس اللي تعيطوا ليا. الكونطرا الاولى سميتو كنت قيتها لا بروميير كونطرا كنت قيتها في سميتو في لو بون كوين، الناس كانوا تيقلبوا تما فنعيط وداك الشيء، وبشويه بشويه الحمد لله تلونسيت. المهم نتمنى نكون جاوبتكم في هذا الفيديو، حاولت نزرب دغيا ونهضر بالزربه باش ما يجيناش طويل. خليت لكم الصحه والراحه والعافيه، ونتلاقاو ان شاء الله في اون نوفيل فيديو. البنات الحاجه اللي نقول لكم الاخوان، الخدمه ماشي عيب، بشويه بشويه بنادم فهمتي تيتعلم. المهم هاد الخدمه انا اللي خدامه بها في مدينتي كاينه، تقد تكون هادشي كله اللي قلتو لك تي في مدينتك ما كاينش. دابا كل واحد مدينته، وكل واحد وكيفاش دايره عندو الخدمه. دابا انا في مدينتي كاين هاد النوع تاع الخدمه، نقد في باغي ما كايناش، تقد ما تكونش في تولوز. المهم انا هضرت لكم بالنسبه الخدمه واش كاين عندي في المدينه. تهلاو في راسكم، قلتها 2 مرات. نتلاقاو في اون نوفيل فيديو، الله يسهل. وصراحه دائما باقتراحات بالتساؤلات تاعهم. جو زون براس تري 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 فور، ونتلاقاو ان شاء الله في اون نوفيل فيديو.